وينك يا كذاب؟ تقول لي بتيجي موريتانيا وما تجي. وينك؟ بتقول لي بتيجي موريتانيا وما تجي، تكذب علي. انا اوريك يا فوبيا. اصبر اصبر اصبر، شوف، اصبر اصبر، علشان تعرف ان الناس تحبها. شوف شو جاني عنك، شوف شو جاني عنك. اصبر، اعطيني شوي. وينك يا فوبيا؟ وين فوبيا؟ ايمان خويا فيك فاضل. خويا، مو تقول لي انك جاي، علاش ما جيت؟ والله نجي والله. تعال تعال. متى؟ بعد ما نمشي كيف بتيجي؟ كانت السيارة؟ كيف كانت؟ شوف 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 فوبيا، شوف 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 شوف، هذا من النادي الموريتاني، هذا صاحب الاتحاديه الموريتانيه، fédération، هو اللي رسلوا لي، وصاحب المنتخب الموريتاني، وقال لي نحن عازمين فوبيا عندنا، وقبل العين هذه بنسوي له العرض اللي بده اياه. يا صاحبي لازمك تجي، قسما بالله العظيم يا ما شاء الله قوه. اقسم بالله اني انا ماني هو اللي مسوي هذا، اقسم لك بايات الله انه جاني قبيل، اقسم بالله هذا جايبوا لي واحد علشانك، اقسم بالله قالوا لي نحن عازمين فوبيا. اقسم بالله غير يا ربي، والله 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 غير شكرا، اقسم بالله ناس موريتانيا. واسالهم اسالهم، الشباب جنوا، سليمان جن. والله. ناطحات سحاب. والله تبارك. اسمع، عندهم ناطحات سحاب في موريتانيا يا نعم. فوبيا. شنو؟ صدمت. جن سليمان، بعد انه جن. تعرف انه قاعدين سيارات، قاعدين منازل. قاعدين يبنوا اعلى برج بالعالم الان في موريتانيا، تعرف؟ انتم في تونس؟ لا لا لا، في موريتانيا، كيف؟ تونس بعرف تونس، نحن في موريتانيا نحن. يا اخي يا اخي، نحكم طياره اماراتيه فيها one way اماراتيه موريتانيا direct. لا، ما في direct. بتسوي escale في الجزائر و direct تجي جهه. لازمك تجي الجزائر، تجي الجزائر بعد تجينا. يا bro، يا اخي تعال يا bro. مشاريع جدا ضخمه في موريتانيا قاعده تصير يا فوبيا. والله هاي يعرف. الحق، والله والله. يعرف، انا حكيت له، قلت له ايه. هوني بالخضر يعني، قتلوني بالخضر، خلاص خلاص خلاص، ما عنديش. بس يا فوبيا. ما عندي سبب اخر. فوبيا، بس قبل لا تجي، اسمع، قبل لا تجي لازم تعود نفسك انه ما تاكل بالليل، فهمت علي؟ ليش؟ يعني الجو ما شاء الله حلو، والجو stable، وما راح يخصك اي شيء، والله العظيم ما اسمع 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 فوبيا، بالله غير يعجبك الفضل. معايا انت، خلي بالك. والله يا صاحبي كل شيء راح، والله فوبيا راح تنبسط. قتلوك بالشر، إيه. قتلتهم بالشر كما كنت دير لي، تخلي لي العظم والروح. ايوه. قتلتهم بالشر يا رب، هذا اي واي، قلت لك بو بو، ويطبع لك الماء هذه اللي كلاوها بالسوء هذه، يقول لك هاي لي، يخلي لك بين النص عظم الفخذ، عظم الفخذ، يقول لك بين النص ضارب عضه، يخليك شغل يدير لك شغل عام، كول هكا كول، يرمي لك الطاسه هذه. لا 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 لا، يعجبك يعجبك، تجي يعجبك، تعجبك، مجنون يا صاحبي. تعال تعال فوبيا والله. انت تعال، انت تعال وماشي. ما تندم، والله ما تندم. والله ما تندم، يعرفها هو. اقسم بالله ما تندم يا صاحبي. خلاص. ليش ليش؟ سؤال واحد بس. شوف شوف شوف، انا بكره، شوف، بكره عازم، عندنا عزومات، لو بحكي لك شو هما انت راح تجن، اقسم بالله. الفنانه اللي مسويه حي وغيث الموريتاني عازمتنا، راح تسوي لنا غناء private، نحن معاها، تغني لنا private في منزلها. ما شاء الله. private private. يعني private. ابرد شيء. لا لا، ما تفهم انت، private private private، يعني ما في جمهور، يعني ما في جمهور. عارف غايب عارف. يعني ما في جمهور. انا كنت مسوي حفلات private، انا كنت مسوي حفلات عادي. bro، لازم تجي، لازم تجي. والله. ونسوي انا وانت حفله private. والله لازم. قلت. فوبيا فوبيا فوبيا، سليمان تكلموا عنه في الفيسبوك، فوبيا فوبيا، سليمان تكلموا عنه في الفيسبوك انه جميل، ترى سووا له شويه بنات، صار كل سنابات. صار يضحك يضحك. يصور قدام. كيف صار يصور 20 ساعه، يضحك 20 ساعه، صار يضحك. تقول له سليمان سمى لك، يقول لي نهاية ال story، اللهم حبب فينا خلقك اكثر واكثر يعني. لا. هاي. لا والله يحبوهم يحبوهم الشباب. جاي ابو اسماعيل جاي. والله جاي يا ابو اسماعيل، اقسم لك بالله. شنو الشيء اللي مش مخليك والله تجي؟ العظيم الكريم انه جاي. شنو الشيء اللي مش مخليك تجي؟ انا مش عارف. قاعد يتدلل، قاعد يتدلل. شو؟ اسال غير اسال، انت عارف شو مشكلتك. هو قال لك مش عارف شنو الشيء اللي مش عارف. اساله بشو؟ قلت له تيجي، قلت شو له مشكلتي؟ قلت له كل شيء. شو مشكلتي انا؟ مشكلته في فنان جزائري، والله انا ما بعرف. قال لي فنان جاي، فنان قال لي قنن. لا لا لا، مش هذه. فنان الراي قديم. مش هذه مشكلتي، مش هذه مشكلتي. طيارة. تعال. طيارة. انا كان لا، ما هي طياره، ما هي طياره bro. تعال، انت عارف اني بحبك، وتعال bro، خلي بالك. الطياره عنده فوبيا من طياره، ما عنده فوبيا من طيارة. لا لا، كيف وصلت دبي؟ خذها ثنتين من 300 وتنام، توصل للجزائر. لا. احكي لها ثنتين 300، دمرها يا صاحبي. خلاص خلاص صار. كاينه. يا صاحبي. كاينه. والله. كاينه في موريتانيا، كاينه. كاين 500 يا صاحبي. يفهموني، بكره تجيني الصفرانيه، بكره تجيني الشرطه، ويو ويو. تعرف هذوك يسويها سيارة الشرطه تسمع ويو ويو بس مرتين بس، هذوك يجوك بعمرك ما تخرج السجن. علاش؟ تعال يا bro، تعال. خلاص جاي، خلاص على الله. تعال. اه والله. يلا. جاي. جاي سيبو، خلاص الله. صاحبي 50 نهار ما جاني. تلعب جولة احكام سلخ؟ لا. تعرف القانون. لا، ما نلعب. ليش ما تلعب؟ ليش خايف؟ ما نلعب، عارف انا ليش ما ما انت شفت بجنبي الناس، فكرتي ما نلعب احكام سلخ. احكام سلخ ما اخذ علي فيهم، تفوز علي نفهم لك احكام. شو تفكر؟ انا في مره كنت في اجتماع مع البنك وفتحت live، فاز علي واحد قال لي راسك تحت رجولك فوق، سويتها انا في البنك سويتها. شو؟ لا، ما نلعب، نحن نفوز عليكم، ما نلعب. والله العظيم الكريم ما تفوز على السطح. ما نلعب أو خلاص، خليني نتكلم مع الناس رايح لموريتانيا، نتكلم معاهم ticket يقعدوا يعزوني. اسمع كذا يرفع علي صوت. تلعب احكام سلخ ولا لا؟ شو؟ ما نلعبش. شو هذا الدبدوب اللي على؟ شوف بص، انا قاعد لكن واحد. اه والله جلستنا نفس الشحات اللي بيطلبوا في تيك توك صدقه. الله يطول عمرك، اختي واخويا بدهم صدقه. الله يحفظ، بيض الله وجهك. اسد اسد وبرقص لك، اسد واحد وبرقص لك. تعال تعال يا صاحبي، تعال. خلاص. جولتك الرسميه عينت ومع مين؟ 22 مع والي. مع مين؟ والي والي، بعدين شوف، بعدين. ولي. شوف لو تشوفوا مشاهدته جولات عادية 200,000. قول له وليل وليل. آه. انا بقول لك شيء غيث الموريتاني، انك اذا بتفوز بالجوله لحلق شنبي في هذا البرنامج، علي بالحرام، تصريح مني. ما راح اكون الداعم الاول لاني عارف الداعم الاول، وما راح اكون الداعم الثاني، بس والله ما راح اكون الداعم الرابع، يعني عندي الثالث ان شاء الله. قسما بالله، قسما بالله، اذا في بنت تدعمك وسكورها فوق سكوري، اقسم بالله بيصير اسمي بنت موريتانيا. اقسم بالله العظيم الكريم ما تيجي فوقي بنت في الداعمين اللي عندك. ما تسخن. وانت عارف أنا شو ما بقول. تسخن، ما تسخن. حتى لو يدخل الحب ويدخل دعم الرومانسي، ما راح تيجي فوقي في الدعم. انا معك يا bro، ما تخاف. هي انت وقفت معايا واخويا وصاحبي، انا معاك يا bro. والله شايف لما تكلمنا عن جوله رسميه بديت انا واحد ذكرى الناس اللي كانت مدرعين لي وقيد الفوبيا واشرب دين، انا بقيت وحدي مش كذاب والله كذاب، عيب عليك. كنت انا. يلا فوبيا، انت شيء والله منك شيء. تعال ديرها هون. خلاص والله. الجوله يوم le 22، يوم 22. إيه. قريبه هذه، جات هذه جات، خلاص. ابشر ابشر ابشر. يكونوا مع الموريتانيين. يكونوا معاك. انت لو تجي تديرها هان، ديرها هون في موريتانيا، تسوي اكبر حفله وتدير جولتك الرسميه في الحفله، اقسم بالله مشاهداتك راح يوصلوا 700,000. انا يا اخي انت مانك عارف ان هذا الناس معاك يا bro. ولو تيجي تشوف جمهورك هون انت راح تستغرب، راح تستغرب والله. انت اكثر جمهور عندك غير الجزائريين والموريتانيين، والله العظيم. عارف والله عارف. والله العظيم الكريم، والله والله العظيم. خلاص. وابو اسماعيل جاب. غدوه نوجد الفاليز، خلاص راح ندير ال courage من الاخر، يلا. خلاص دير ال courage، حبتين من 300 وجينا هون. خلاص خلاص، انا نردك في سياره الجزائر في السياقه، ما تمشي في الطياره. اوه العب يا. داودي. أب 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 أب. أب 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 يا داودي، حياك الله الصر الصر يا داودي، حياك القيادة، حياك الله الصر النصر. ال courage يا صاحبي، ال courage يا صاحبي. يا رب. كان جاتي انت ماشي. طيارة. ها؟ ترسلوا. طيارة طيارة، ومالك في طيارة $50، $50 صاحب الطاكسي في الامارات ما يدخلها باليوم. طيارة جاتني وانا قاعد نحكي bro. لا انت عارف هو الورده لازم تكون اب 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 اب، بس انا لانه الورود كثار ما نقدر نضلني نقول اب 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 يخلص ال live وانا على الورود. والله شباب انا اي واحد منكم يدعم ورده نشوف اسمه ونبغي نقول له اب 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 اب، يا اخي الورود يسري معنى. لا كيف الناس اللي يجوك بالواقع يصوروا معك، يجيك مليار واحد تقول لهم برضه سمحوا لي لمره اخرى، انا ماني مكسحكم بكم اللي كفرتوا. يا قاري نشبر واحد والله اثنين نذرع لهم ولني شفا ياك لباس ياك خير ياك ما قال لك شيء. ما انا حد دعمك بورده والله تكبيسه كانه دعمك بس هو مقدور، وذيك الورده والله طيارة والله كذا ما كذا. thank you so much شباب. تعرف تهضر لا. تلعب جولة من احكام والله ما تلعب جولة من الاحكام من الاخر. خطيني من نلعبش. امالك الجولة ما زالت يا صاحبي. أب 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 يا داودي حياك حي. أب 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 طيارة غالية. أب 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 النصر حياك حي. شيبا أبو حمد امبارح، أبو حمد امبارح أنا فزت عليه، فازوا علي حكموني. فزت أنا على أبو إسماعيل سلخته لين مات. قال له أبو حمد جيبه جيبه أنا ندور. أب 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 يا داودي حياك حي. أب أب بيك محرك يا داودي النصر جيبه. ايه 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 ابو حمد قال له جيبه جيبه ناخذ لك ثارة. وجاني هيك قال لي قيس تلعب لي جولة؟ قلت له شو؟ قال لي اذا انت رجال ارسل جولة. قلت له.